ونمروا l'étude et représentation graphique de la fonction x tend vers racine de x plus a. يعني ملي تلقى بحال هاد لا فونكسيون نهار الكونترول مثلا f de x c'est racine de x plus a هي هادي. عندنا اول حاجه اللي كطلبها منك البروف هو تلقى d de f. c'est quoi d de f؟ انا كنشوف عندي une fonction irrationnelle داله لا جذريه. لاحظ معايا هنا كناخذوا اللي وسط لا غاسين خصو يكون supérieur ou égal à 0. واضح؟ يعني x appartient à l'ensemble R tel que x supérieur ou égal à moins a. Donc le domaine de définition de cette fonction de moins a jusqu'à plus l'infini. يعني مباشرة une fois يعطيك البروف مثلا racine de x plus 2 مباشرة تكتب له دي دو اف شنو هي، يعني بلا ما تدوز من هاد المراحل لانك راك شفتيهم في الكور. مباشرة غادي نكتبو موانزا. شنو هي الأ اللي عندي في هاد الحالة؟ سي دو. شنو هي موانزا؟ سي موان دو بلس لانفين. واضحة؟ باينة. غادي نشوفو دابا لا فارياسيون دو سيت فونكسيون. لاحظ معايا دائما هاد لا فونكسيون اللي كتكون من هاد الشكل غاسين دو اكس بلس ا ديفيني قلنا de moins a jusqu'à plus l'infini. دائما هنا كنوضعو لو دومين دو ديفينيسيون. شي كنا شفناه في البارت نيميرو 1 في الفيديو الاول. هنا كنوضعو ال f de x. La fonction racine de x plus a est strictement croissante. L'image de moins a plus a, c'est 0. Racine de 0, c'est 0. L'image de moins a, c'est 0. يعني لا فونكسيون اللي كتكون من هذا الشكل مباشره طلب منك البروف تلقى مثلا شنو هو لو طابلو دو فارياسيون دو سيت فونكسيون. شنو غدير؟ مباشره هكذا ندير 2 بلس لانفيني هنا اكس هنا اف دو اكس ندير لا فونكسيون اكرواسون. شنو هي ليماج دو 2 سي 0. واش متفقين؟ دابا شنو بقى ليا؟ لا ريبريزونطاسيون غرافيك. يلا خليكم معايا تشوفوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك. نمروا دابا نشوفوا لا ريبريزونطاسيون غرافيك دو سيت فونكسيون. انا كيف كتشوفوا معايا لا فونكسيون اللي غادي نخدموا عليها هي اف دو اكس ايغال راسين دو اكس بلس 2. كنا لقينا الدومين ديفينيسيون دو موان 2. هنا ماشي 2 راه دو موان 2 جوسكا بلس لانفيني. واش متفقين؟ دو موان 2 جوسكا بلس لانفيني. يعني حتى في الرسم ديالي خصني نبدا من موان 2. يعني داكشي واحد يمشي ياخذ ليا مثلا موان 3 ولا موان 4 راه ما كاينينش في لونسومبل دو ديفينيسيون. دي اف de moins 2 jusqu'à plus l'infini. يعني اي اليمون خصك تاخدو خصو يكون دون سيت انترفال. غادي ناخدو حنايا مثلا غادي ناخدو موان 2 ناخدو كذلك موان 1 ناخدو 0 وناخدو 1 ولا ناخدو 2 صافي. بالنسبه ليماج دو موان 2 قلنا من قبل اللي هو 0 ها هو كنحسبو هنايا كنجي نغومبلاسي x par moins 2. moins 2 plus 2 0 racine de 0 c'est 0. غادي نغومبلاسي x دابا par moins 1. moins 1 plus 2 c'est 1 racine de 1 c'est 1. غادي نغومبلاسي ب 0 اللي تعطينا racine de 2. نغومبلاسي ب 2 2 plus 2 4 racine de 4 c'est 2. دابا غادي نرسم هاد ولا غادي ننشئ هاد لي بوين اللي عندي هنايا. moins 2 0 moins 2 0 اللي هي هادي شفتوها. moins 1 1 moins 1 1 اللي هي هادي. 0 racine de 2 racine de 2 تقريبا 1,4 0 2 هي 1,4 تقريبا تكون هي 2 2 1 2 قلنا 1 2 تقريبا. وغادي نليي ما بين هاد لي بوين بهاد الشكل هذا وغادي يعطيني هذا الرسم هكا. وهذا هو السي دو اف ديالنا. ونمروا دابا ليشيد اي ريبريزونطاسيون غرافيك دو لا فونكسيون x تون فيغ ا x على بويسونس 3. هادي هي لا فونكسيون ديالنا اللي كتكتب على هاد الشكل اللي هي ا اكس على بويسونس 3 افيك ا ديفيرون دو 0. واضح؟ يعني اول حاجه اللي كنحدوها دائما سي دي دو اف. دي دو اف سي لونسومبل ار كار سات فونكسيون سي اون فونكسيون بولينوم. باينه. من بعد ما لقيت دي دو اف غادي نزيدكم شي حاجه واحده اخرى اللي خصنا نبقاو نحدوها كذلك. لا باريتي. لا باريتي واش داله زوجيه ولا فرديه؟ لا باريتي شنو تكون؟ باش نعرفوا واش لا فونكسيون بير ou bien impair خصنا دو كونديسيون. لا بروميير كونديسيون هي
quel que soit x appartient à df اللي عندنا في هذه الحالة اللي هو l'ensemble R خصو يكون عندي حتى moins x appartient à l'ensemble R وهذه راه كاينة يعني خد أي élément de l'ensemble R المقابل ديالو غادي يكون dans l'ensemble R هذه واضحة هي la première condition si vérifiée بالنسبة لا deuxième condition خصني نحسب f de moins x f de moins x يعني فيما لقيت ال x غادي نغومبلاسيها par moins x لاحظ معايا هي a facteur de moins x à la puissance 3 بما ان عندي الموان وعندي البويسونس امبير يعني الموان تخرج على برا اللي تبقى ليا a x à la puissance 3 اللي هي moins f de x بما انني حسبت f de moins x ولقيتها moins f de x donc f est impair la fonction f est impair واش متفقين بالنسبه للطابلو دو فارياسيون في الطابلو دو فارياسيون قلنا هنا كنوضعوا دومين ديفينيسيون هنا كندير x وهنا f دو x هنا غادي يكونوا عندي 2 كا متفقين هنا غادي يكونوا عندنا 2 كا si a positif la fonction est croissante sur ou là dans R la fonction est croissante de moins l'infini jusqu'à plus l'infini si a négatif la fonction est décroissante de moins l'infini jusqu'à plus l'infini l'image de 0 c'est 0 في كلتا الحالتين يعني اللي حسبت هنايا ال f de 0 ال f de 0 c'est a fois 0 à la puissance 3 c'est 0 واش واضحه يلا ونمروا دابا لا ريبريزونطاسيون غرافيك لاحظ معايا شنو عطيتكم اكزومبل هنا f de x égale moins 2x à la puissance 3 غادي نعاودو داكشي كاملو d de f شنو قلنا c'est l'ensemble R car cette fonction c'est une fonction polynôme la parité بما انك تكتب على شكل ax à la puissance 3 donc cette fonction est impaire وسهله باش نبينها درنا دو كونديسيون x appartient à l'ensemble R et moins x appartient à l'ensemble R وال f de moins x منين نجي نغومبلاسي شنو غادي نلقى لاحظ معايا اللي تعطينا هي moins 2x à la puissance 3 هي الموان هنايا اللي هي moins f de x يعني لا فونكسيون est impaire حنا لقينا لا باريتي من بعد غادي نجيو نديرو لو طابلو دو فارياسيون لو دومين دو ديفينيسيون قلنا de moins l'infini jusqu'à plus l'infini بما ان ال a اللي هي moins 2 négatif يعني la fonction est décroissante de moins l'infini jusqu'à plus l'infini l'image de 0 par la fonction f c'est 0 شي كامل سهل دابا ندوزو لا ريبريزونطاسيون غرافيك غادي ناخدو دي فالور de 0 jusqu'à plus l'infini علاش حيت قلنا la fonction est impaire ou la fonction impaire la représentation graphique ديالها est symétrique par rapport à l'origine est symétrique par rapport à l'origine يعني متماثله بالنسبه لاصل المعلم هذه الداله الفرضيه او لا فونكسيون امبير مي لا فونكسيون بير غادي نزيد لكم كذلك اي سيميتريك بارابور ا لاكس دي زوردوني متفقين يلا غادي نشوفوا هنا كنديروا لها غادي ناخذوا دي فالور ادروات دو زيرو غادي نبداو بالزيرو ناخذوا مثلا كذلك ناخذوا 1 ناخذوا 1 دومي صافي يعني بارك علينا هاد الثلاثه هادو نتوما بالنسبه لكم زيدوا 4 او بيان 5 بوين يعني مكاينش مشكل في حاله خديت زيرو شنو يعطينا كوم ايماج سي زيرو ها هي البوين الاولى لا خديت 1 شنو غتعطينا سي موان 2 فوا 1 على بويسونس 3 سي موان 2 0 0 وبالنسبه ل 1 قلنا غادي نجي نغومبلاسي اف دو 1 سي موان 2 فوا 1 على بويسونس 3 سي موان 2 بالنسبه ل 1 دومي اف دو 1 دومي يعني فيما لقيت الاكس غادي نغومبلاسيها باغ 1 دومي ها هي 1 دومي على بويسونس 3 شنو تعطينا هي موان 2 فوا 1 سور 8 اللي هي موان 1 سور 4 اللي هي تقريبا موان 0.25 واضحه ها هي نكتبها لكم هنا قلنا بلي 0 0 ل 1 موان 2 ها هي تقريبا هنايا هي وعندنا 1 دومي
شحال تعطينا اللي 1 هي 1 دومي لا تعطينا 1 فيرغول ولا 1 سور 4 تقريبا. هنا شنو ندير لا ليزون هكذا. لا بغيت نزيد دي بوين يعني باش يكون عندي الشكل بريسي، يعني باش يكون عندي الشكل مضبوط بزاف هكذا، يعني باش نكمل دو موان لانفيني جوسكا زيرو يكفي ندير لا سيميتري بارابور ا لوريجين، يعني تقريبا يكون بهذا الشكل هذا. لاحظ هكذا هكذا صافي. وهذا هو السي دو اف ديالنا. نتمنى يكونوا واضحين ومفهومين بالنسبه هاد لي دو فونكسيون اللي كنا درنا. تبقى لكم لا فونكسيون بارتي اونتيير اللي موجهه كيف قلت لكم التلاميد سيونس مات. غادي تلقاو لين في الديسكريبسيون اللي كنشرح فيه لا فونكسيون بارتي اونتيير، يعني كنت واضعو من قبل لا فونكسيون بارتي اونتيير. غادي نخليها لكم، يعني راه كاينه في صندوق الوصف، سيروا شوفوها. حتى نتلاقاو ان شاء الله غدا باش نقوموا دي زيكزيرسيس باش نلخصوا هادشي كامل اللي درنا في جوج الحصص هادو. نتمنى يكون الشرح واضح ومفهوم. تهلاو في راسكم، مع السلامه.